السلام عليكم. النهارده يا جماعه باذن الله هنعمل كيكه الموز. ألذ واطرى كيكه ممكن تاكليها في حياتك وتشوفيها. حرفيا الكيكه طريه وناعمه جدا جدا، وقطع الموز في قلبها باينه اهي من قلبها. ولما بتاكليها بتحسي ان هي فيها نكهه الموز، فعلا نكهه الموز بتبقى قويه فيها قوي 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 يا جماعه. لان انتي بصي، كل ما يكون الموز مستوي اكتر معاكي في الوصفه دي، كل ما كان احلى واداكي طعم موز اقوى. فيلا بينا نبدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. عندي اول حاجه هنا موزيه كبيره هرستها. ولازم الموز يبقى مستوي، ولان كل ما الموز كان مستوي في الكيكه دي، كل ما اداني طعم قوي في الكيكه. عندي هنا كوبايه وربع من الدقيق، عندي 2 بيضه، نص كوبايه من السكر، نص كوبايه من اللبن، نص كوبايه زيت على سمنه. هبدا هنا هضيف على السكر على البيض. هضيف فانيليا، هضيف نص كوبايه اللبن، هضيف نص كوبايه سمنه على الزيت. هضيف الموزه اللي انا هرستها اهو، وهضرب. وهضيف الدقيق اخر حاجه شويه شويه، وبعد كده طالما ضفت الدقيق زي ما قلت لكم هشيل المضرب واعمل باي حاجه يدويه، لان المضرب ده كده هيبوظ اي كيكه. اخر حاجه خالص هضيفها الكيك شيف عشان اوصل لاحسن نتيجه ممكنه، فبخليه للاخر خالص. واخر حاجه خالص باجيب صينيه مدهونه، صينيه تكون صغيره، تمام. يوم ما عندكيش الصينيه المستطيله دي، يعني استخدمي صينيه مدوره تكون صغيره عندك، مقاسها مثلا يكون 25 او 24 كده، ماشي. فهنزل بالخليط بتاع الكيك هنا، وعلى درجة حرارة 180 في الرف الأوسط، والفرن يكون مسبق التسخين. هنسيبها يعني تقريبا من نص ساعة ل 40 دقيقة تقريبا كده. اهي طلعتها من الفرن، وشها احمر فطلعتها من الفرن. هقطع بقى شرايح. بصوا، قطع الموز بتاخد لون غامق كده من جوه، بس انتي بتاكليها بتبقى طعمها رائع يا جماعه، رائع حرفيا، في منتهى الجمال بجد. احلى والذ واطرى كيكه، وفيها من جوه بقى تحسيها من جوه طريه وفيها رطوبه كده. يعني هي الفاكهه عموما لما بتتحط في قلب الكيكه بتدي الكيكه طراوه كده ونعومه من جوه، وانتي بتاكليها بتحسي ان هي بتدوب في بقك دوب كده اهو. وبألف هنا وشفا.